يمشي هون؟ كم بينزلوا؟ الله لا يوفقك يا بشار، الله لا يوفقك يا بشار، الله لا يوفقك يا بشار. عالم عم بتبيع خبز، اطفال، ولد عمره سنه. الله يلعنك يا بشار. ضربنا بالحاويات، بالحاويات، بالبراميل. شو هون يا عم؟ والله ما شفنا الا نزل البراميل. لا عم نمشي هيك بدنا نجيب اغراض من بيت المتوزع اللي على الشريطه، ماتوا ثلاثه هون اخترعوا. عالم هون اخترعوا، عالم ماتوا، عالم اشلاء، طلع اشلاء. كنا ماشيين هون ضربت الطياره. طبعا هذا المنظر هيك، هاي حالة بس طلع كلها طيران بتجونا، عم ننقص عالم، عم ننقص عالم. لازم عالم اشلاء احترقت، عالم طفت، عالم شقفت، لهلا عم طالع عالم، طلعوا الطياره فوقنا. بنروح على شغلنا يعني؟ نبرك اطفال تنحرم الشوارع يعني؟